الوطنية للعلوم التطبيقية بوجده. اليوم كنحتفلوا بتخرج ديال الطلبة ديال المدرسة فوج 2024، يعني بعد 5 سنوات ديال الجد والعمل et cetera. هاد الطلبة donc اللي توفقوا وخداو الدبلوم ديالهم. هذا l'événement مهم جدا لان كيمكن الطلبة الخريجين اللي راهم على برا كيخدموا باش يتلاقاو مع بيناتهم donc ويتواصلوا بيناتهم. وعاوتاني هذا l'événement مهم لان الاباء كيفرحوا مع وليداتهم et cetera. حنا كنوصيو هاد الخريجين باش يبقاو اتصال مع المدرسة ديالهم باش يمكن لينا نفكروا في بعض المشاريع التنموية بين المدرسة وبين يعني كسميتو المؤسسات فين خدامين. وكنتمناو انهم يتوفقوا في المسار المهني ديالهم، وكنتمناو نطلبوا لهم باش يكونوا في المستوى، باش يكونوا سفراء مزيانين المدرسة والبلد ديالهم.